بلادنا وتاهلنا، ولو كان عندنا دراهم رانا في قطر ونهدوا هذا الكاس وهذه الجائزة فلسطين الحبيبه. ايوه. وراكي اليوم في الملح فرحانة معاهم؟ واه. وتفرجتي كاع المقابله، ما نضريتيش، زعفتي من قدام لي ماركو؟ ها راك فرحانة درك؟ اه. هي روحي منها، ها روحي. الحمد لله اللي ربحنا وجبنا الكأس وربحنا ونهدوا هذا الكأس لفلسطين. بارك الله فيك، شكرا. Oh.